مرحبا، اليوم رايحين نحضر مطبق الدجاج. أول شي راح نضيف الطحين، الملح، شوية من زيت الزيتون، وبنعجنهم بالمي. بس نحصل على عجينة لينة بنحط عليها زيت الزيتون وبنخليها ترتاح لمدة ساعة. هلأ راح نحضر الحشوة. أول إشي بنحط الزبدة وشوية من زيت الزيتون، بننزل عليهم صدر الدجاج المقطع، شوية فلفل، توم، بابريكا، شطة مجروشة، وشوية ملح. آخر شي رح نضيفه هو الجبنة الكريمية، وطبعا إضافتها اختيارية. بس ترتاح العجينة منيح بناخد قطعة من العجين وبنحط على الطاولة أو على سطح العمل شوية من زيت الزيتون، ونمد العجينة لحد ما تصير رقيقة جدا. بناخد كمية بسيطة من الحشوة ونبلش نطبق فيها. هلأ عشان نخبزهم بنحمي مقلاية على النار وبنحط فيها قطع المطبق، كل قطعة على كل وجه بدها 3 دقائق.